بسم الله، السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذه الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الشابتر الاول في لا بروبابيليتي. غادي نهضر لكم على لاناليز كومبيناتوار. المهم لاناليز كومبيناتوار فيها ثلاثه ديال لي بارتي، فيها لي كومبينيزون وفيها لي زارونجمون وفيها لي بيرميتاسيون. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضر لكم على لي كومبينيزون. غادي نوريكم امتى تخدموا بلي كومبينيزون وكيفاش تخدموا بلي كومبينيزون ولي بيرميتاسيون لي زارونجمون حتى لي فيديو الجاي ان شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. قال لك si on effectue un tirage simultané on utilisera les combinaisons. دونك الا كان عندي واحد تيراج سيمولتاني كنخدم بلي كومبينيزون. شنو كتعني سيمولتاني؟ سيمولتاني هي بالعربيه هي في ان واحد، متفقين؟ دونك الا كان عندي شي تيراج نسمع فيه سيمولتانيمون ولا كونجوانتومون ولا الا فوا ولا اون ميم طون ولا اون كومان ولا نسمع فيه كومبينيزون. مثلا في هاد ليكزارسيس هذا قالك دون زان جو دو لوطو اون دوا شوازي اون كومبينيزون، متفقين؟ في هاد الحاله كندير لي كومبينيزون، عقلو كونجوانتومون سيمولتانيمون على فوا اون ميم طون اكسيتيرا، ولا اونسومبل مثلا دي بول ولا دي كيي ولا مثلا دي فيغ ولا اكسيتيرا. دونك في هاد الحاله كنستعمل لي كومبينيزون. العلاقه ديال لي كومبينيزون هي هادي: سي دو بي باغمي ان ايكال ان فاكتوريال على ان موان بي فاكتوريال فوا بي فاكتوريال. دونك هذه كتقرا بي باغمي ان، يعني بي من ان، متفقين؟ في هذه الحاله في لي كومبينيزون بي كتكون صغر من ان. الا كانت ان صغر من بي كومبينيزون كتساوي زيرو، متفقين؟ ما يمكنش هو يعطيك 5 ديال لي بول ياك يقول لك نهزو 6 من 5، هذه ما يمكنش، متفقين؟ سوا يقول لك نهزو 5 من 5 ولا يقول لك نهزو 3 من 5 ولا 4 من 5 اكسيتيرا. اما باش يقول لك نهزو 6 من 5 هو عاطيك غير 5 ديال لي بول راه ما يمكنش، متفقين؟ دونك ديما ان سواء كتكون كبر من بي ولا كتكون كتساويها، هيا اكبر او يساوي بي. هادو كيسهلوا لك باش تعرف واش تخدم بلي كومبينيزون ولا بشي حاجه اخرى، زعما بلي بيرميتاسيون لي زارونجمون. دونك نبداو بليكزارسيس الاولاني. كاين 4 ديال لي زيكزارسيس هما نختموا بهم هاد لي كومبينيزون. اكزارسيس 1 قال لك اون يورن contient 2 boules blanches et 3 boules vertes et 4 boules rouges. صافي، واحد ليورن فيه جوج كواري بيضين وثلاثه خضرين واربعه حمرين. قال لك اون تيغ سيمولتانيمون، زينا واحد الكواري في انين واحد في دقه واحده. 3 بول، ثلاثه ديال لي بول دو ليون من هاد ليون هذا. كيسيون نيميرو 1 قال لك ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بوسيبل. كيسيون نيميرو 2 قال لك ديتيرميني لو نومبر دو تيراج كونتونون دو بول فيرت اي اون بول روج اكسيتيرا. واحد القضيه اللي بغيت نقول لكم اخوتي الله يجازيكم بخير هو لا بروبابيلتي كيفاش كنحسبها. دونك حيت انا في كيسيون نيميرو 3 قال لك كاين لا بروبابيلتي دوبتونير دو بول بلانش اي اون بول فيرت. لا بروبابيلتي اون جينيرال خاصها تكون بعدا محصوره ما بين الواحد والزيرو، ما تكونش كبر من الواحد وما تكونش صغر من الزيرو. ما يمكنش تخرج شي بروبابيلتي بالموان وما يمكنش تخرج ليا فيها الواحد. دونك ديما لي بروبابيلتي يكونوا اصغر او يساوي من واحد واكبر او يساوي زيرو، ديما محصورين ما بين الزيرو والواحد. هذه القاعده الاولى. القاعده الثانيه لا بروبابيلتي كيفاش كنحسبها؟ ناخذ واحد ليفينمون ا ولا ليفينمون بي اكسيتيرا. ليفينمون ا بغينا حنا لا بروبابيلتي دو ا، لا بروبابيلتي دو ا بي دو ا هي لو نومبر دو تيراج، هو لو نومبر دو كا فافورابل، لو نومبر دو كا فافورابل على لو نومبر دو كا بوسيبل. اي بروبا بغيتو هو لو نومبر دو كا فافورابل على لو نومبر دو كا بوسيبل. يعني دابا في ليكزارسيس كما قلت لك انا ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بوسيبل، انت كنعكس في تجبدو بلا ما نقول لك انا حتى تحتاجو في لي بروبابيليتي. كيسيون نيميرو 3 و 4 و 5 فين ما يقول لك حسب لي لا بروبابيلتي. هيا هنا عاوتاني كاين لي لا بروبابيلتي يعني ضروري هنا خاصني لو نومبر دو تيراج بوسيبل. هنا كاين لي لا بروبابيلتي يعني حتى هنا خاصني لو نومبر دو تيراج بوسيبل حتى هنا، متفقين؟ فين ما يقول لك لي بروبابيلتي المهم يقول لي البروبابيلتي خصني نمشي نقلب على لو نومبر دو كا فافورابل ونقسمو على لو نومبر دو كا بوسيبل. نبداو بكيسيون نيميرو 1 قال لك ديتيرميني لو نومبر دو تيراج بوسيبل. دابا كنقلب على لو نومبر دو تيراج بوسيبل. دونك نبدا على بركه الله. بعدا شحال عندي انا من بول؟ عندي 2 بول بلونش و 3 بول فيرت و 4 بول روج، يعني شحال المجموع؟ 4 3 7 2 9، يعني عندي 9 ديال لي بول. قال لك اون تيغ 3 بول سيمولتانيمون. دونك انا غندير لي كومبينيزون حاجه باينه، غير انا هذيك 3 ديال لي بول ما عرفتش اللوان ديالهم، متفقين؟ دونك شنو هو لو نومبر دو تيراج بوسيبل؟ لو نومبر دو تيراج بوسيبل هو 3
من 9 متفقين. هي سي كيسيون نيميرو 1 هي سي دو 3 باغمي 9 ايكال ان فاكتوريال هي 9 فاكتوريال مقسومة على 9 ناقص 3 فاكتوريال فوا 3 فاكتوريال. متفقين. استعمل الكالكولاتريس. كاين اللي كيحسب الكومبينيزون بالكالكولاتريس، ولكن نتوما في الامتحان ديروا البروف العلاقه هي الاولى، كتبوا لي هذه العلاقه هذه هي الاولى عاد باش تدوزوا للحساب ما غتخسروا والو. ماشي نيشان ديروا سي دو 3 باغمي 9 واش تحطوا عليه نيشان بلا ما ديروا القاعده، لا حطوا العلاقه عاد باش تحسبوا لي. دونك شنو هي 9 فاكتوريال؟ كنجي الكالكولاتريس كنورك على 9 متفقين وكندير شيفت وكنمشي لهاد اكس فاكتوريال هاي كنكليكي عليها. دونك 9 فاكتوريال شحال هي؟ 362880 مقسومة على 9 ناقص 3 هي 6 فاكتوريال. 6 فاكتوريال 6 شيفت فاكتوريال هي شحال؟ هي 720. 720 مضروبة في 3 فاكتوريال. 3 فاكتوريال هي 3. عرفتي كيفاش تحسبوا الفاكتوريال؟ مثلا 9 فاكتوريال راه هي 9 في 8 في 7 في 6 اكسيتيرا حتى لواحد. 3 فاكتوريال راه هي 3 في 2 في 1 اللي هي 6. دونك هذه 6 شحال؟ هي 4320. دونك غنشد هادشي الفوقاني نقسمو على هذا هي 3 6 2 8 8 0 مقسومة على 1 اللي هي 84. دونك لو نومبر دو تيراج بوسيبل هو 84. متفقين. كيسيون نيميرو 2 قال لك déterminer le nombre de tirages contenant deux boules vertes et une boule rouge. دابا هنا مازال ما طلبني نحسب لا بروبابيلتي، يعني بلا ما نطبق هاد القاعده دابا انا باقي يلاه غنعرف هنا لو نومبر دو تيراج بوسيبل سمحوا لي بوسيبل pour avoir deux boules vertes et une boule rouge. دونك شحال عندي انا من بول فيرت؟ عندي 3 ديال لي بول فيرت. دونك غنهز 2 من 3 عندي هنا اي. ملي كتكون عندي اي كندير فوا كندير الضرب، وملي كتكون عندي او كندير بلوس. دونك شنو عندي هنا اي غندير الملتيبليكاسيون. دونك دو بول فيرت يعني 2 من 3 فوا اون بول فيرت باغمي 4. هاهي هي سي دو باغمي 3 ياك فوا سي دو 1 باغمي 4. متفقين. نطبق سي دو 2 باغمي 3 هي 3 فاكتوريال مقسومة على 1 فاكتوريال فوا بي فاكتوريال اللي هي 2 فاكتوريال. متفقين. مضروبة سي دو 1 باغمي 4 نحسبوها واخا كاين القواعد ديالها بلي هي 4. دونك هي 4 فاكتوريال مقسومة على 3 فاكتوريال فوا 1 فاكتوريال. نحسب دونك 3 فاكتوريال هي 3 في 2 في 1 مقسومة على 1 فاكتوريال هي 1 2 فاكتوريال راه هي 2 في 1 مضروبة 4 فاكتوريال هي 4 في 3 في 2 في 1 مقسومة على 3 فاكتوريال في 2 في 1 في 1. متفقين. دونك هنا نقدر نختزل هذه مع هذه تبقى لي 3. دونك 3 في 2 6 6 مقسومة على 2 هي 3 مضروبة 4 في 3 12 12 في 2 24 24 مقسومة على على 6 هي 4 4 في 6 24 هي 4 هي شحال؟ هي 12. دونك 4 في 3 في 2 قلنا هي 24 24 مقسومة على 6 هي 4 هي 12. مثلا الا كان عندي 9 فاكتوريال وبغيت انا كاع نختصرها غنديرها بحال هكا 9 في 8 فاكتوريال. يمكن نكتبها بحال هكا ولا هكا 9 فاكتوريال هي 9 في 8 في 7 فاكتوريال على حساب مثلا شنو عندي لتحت نقدر نختزل. فهمتوا؟ دونك على حساب شنو كيكون عندك انت في لوبيراسيون يمكن تكتبوها بحال هكا ولا فرقوها بحال هكا. عندكم الاختيار ولا حسبوها في كالكولاتريس نيشان. ندوزو دابا كيسيون نيميرو 3. كيسيون نيميرو 3 قال لك كيلي لا بروبابيليتي. دابا غنحسبوا لا بروبابيليتي يعني غنطبق هاد القاعده ديال لو نومبر دو كا فافورابل على لو نومبر دو كا بوسيبل. دونك نسمي مثلا هاد ليفينمون هذا نسمي هاد الحدث نسميه ا وهذا نسميه بي هذا نسميه سي. دونك نمشي نقلب على بي دو ا. هادو غير بغيت نسميهم من عندي نتوما نسميهم من عندكم. ولو نومبر دو كا فافورابل مثلا بروبابيليتي دو ا هنايا راه هي الكاردينال ديال ا مقسوم على الكاردينال د اوميغا. متفقين؟ راه ديجا شفناه في الكور ديال الكاردينال د ا الكاردينال د اوميغا. بغيت انا بي دو بي هي الكاردينال د بي على الكاردينال د اوميغا. ولا نومبر دو كا فافورابل على لو نومبر دو كا بوسيبل. دونك شنو قال لك هنا؟ كيلي لا بروبابيليتي دوبتونيغ ولا دافوار دو بول بلونش اي اون بول فيرت.
دونك شنو هو لو نومبر دو كا فافورابل؟ دوبل بلونش، عندي دوبل بلونش يعني هي سي دو دو باغمي دو، دو باغمي دو، متفقين؟ اي يعني الملتيبليكاسيون هنايا اون بول فيرت مناش من ثلاثة، هي سي دو ان باغمي 3، هذا هو لو نومبر دو كا فافورابل ياك، مقسوم على لو نومبر دو كا بوسيبل. لو نومبر دو كا بوسيبل هو هذا، وهذا اللي ديجا حسبته اللي هو 84 مقسومة على 84، اللي هو سي سي دو 3 باغمي 9، هذا هو لو نومبر دو كا بوسيبل، هذا هو الكاردينال اوميغا، هو هذا سي دو 3 باغمي 9. دونك سي دو 2 باغمي 2 هو 1، هو واحد، متفقين؟ حنا كاع نحسبوهم، هي جوج فاكتوريال على جوج ناقص جوج فاكتوريال هي 0 فاكتوريال هي 1 فاكتوريال، متفقين؟ ها هي جوج ناقص جوج فاكتوريال فوا 2 فاكتوريال مضروبة سي دو 1 باغمي 3 اللي هي 3 فاكتوريال على 3 ناقص 1 فاكتوريال اللي هي جوج فاكتوريال فوا 1 فاكتوريال، متفقين؟ سي دو 3 باغمي 9 راه ديجا حسبنا هي 84. دونك هادشي شحال كيساوي جوج فاكتوريال، هادي غتمشي ليا هادي راه 0 فاكتوريال، 0 فاكتوريال راه هي واحد، راه كاينه كديروها في كالكوليتريس باش تاكدوا، هي 0 شيفت فاكتوريال هي 1، متفقين؟ دونك تبقى لي جوج فاكتوريال على جوج فاكتوريال هي واحد مضروبه في هادشي اللي هنايا 3 فاكتوريال على جوج فاكتوريال، 3 فاكتوريال على جوج فاكتوريال هي 3 في جوج هي 6 هي 3 مقسومه على 84، هي 3 مقسومه على 84. كاين اللي بغى يخليها بحال هكا، كاين اللي بغى يحسبها يديرها في الفاصله يديرها في الفاصله، هي 3 مقسومه على 84 اللي هي شحال؟ هي 0.03 ولا 0.035. دونك هاد لا بروبابيليتي راه محصوره ما بين الواحد والزيرو. كون خرجت ليا شي عدد خيالي يكون بالموا ولا فايت الواحد راه عندكم غلط. دوزو دابا كيسيون نيميرو 4، قال لكم دابا حنا كنقلبوا على بي دو بي، سمينا هاد ليفينمون سميناه بي، هاد الحدث سميناه بي. قال كيلي لا بروبابيليتي دوبتونيغ 3 بول دو ميم كولور، 3 بول دو ميم كولور. دونك انا كنقلب على بروبابيليتي، يعني خصني نطبق هاد الكاع هادي، بعدا اجي نشوف فين يمكن ليا نلقى هاد لي بروبابيليتي هاد لي 3 بول دو ميم كولور، يا اما غنلقاهم هنا ولا هنا. علاش هنا لا؟ حيت عندي غير دو بول بلونش، متفقين؟ دونك سوا غنلقاهم في لي بول فيرت ولا في لي بول روج. هنا لا، حيت عندي غير دو بول بلونش. لو كان عندي 3 بول بلونش نقدر ندير. دونك هاد الحدث سمحوا لي ندير بي، يعني سوا غتكون فيغ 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 ولا روج روج روج، 3 بول دو ميم كولور، يا اما فيغ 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 ولا روج روج روج. شنو كتعني هادي؟ دونك بي دو بي شحال كتساوي؟ فيغ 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 3 مناش 3 من 3 هي سي دو 3 باغمي 3. هنا او غندير بلوس، يا اما غنهزهم من الخضرين ولا غنهزهم من الحمرين. دونك غتكون او يعني البلوس، وغوج غوج غوج مناش من 4 بول غوج، يعني هي سي دو 3 باغمي 4، متفقين؟ مقسومه على لو نومبر دو كا بوسيبل اللي هو 84، متفقين؟ حسبوه في كالكولاتريس تلقاوها. كيسيون نيميرو 5 بي دو سي، quelle est la probabilité d'obtenir deux boules vertes et deux boules rouges؟ وهنا ردوا بالكم الله يجازيكم بخير، هذا راه بياج. حنا اصلا قال لك اون تيغ 3 بول 3 بول دو ليون. هنا شحال ولات عندنا من بول؟ هنا 4. دونك هذا راه بياج. تقول لي اون نو بو با كالكولي لا probabilité سي باسكو اون اي ديجا تيغي غير 3 بول دو ليون، متفقين؟ دونك هذا غير بياج. ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. دونك هذا هو ليكزارسيس 1. دابا ندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. Exercice numéro 2. Dans une classe, on a un groupe, on a un groupe de 5 filles et 8 garçons. Quelle est la probabilité pour choisir 7 personnes de façon à prendre 3 filles et 4 garçons? Quelconque, qui m'a pas يكون. Donc, هاد لا كلاس شحال عندي انا فيه من بنت وشحال عندي فيه من ولد؟ فيه 5 ديال البنات و8 ديال الدراري. دونك التوتال شنو هو؟ 5 زائد 8 زائد 5 هي 13. دونك هنا عندي 13 بيرسون، متفقين؟ من هاد 13 بيرسون هزينا 7، متفقين؟ هزينا 7 د الناس، 7 ديال لي بيرسون دو فاسون 3 بنات
و4 دراري. دونك اشنو هي هاد لا بروبابيلتي اننا نهزوهم يكونوا 3 بنات اي 4 دراري. دونك اش غادي ندير في هاد الحاله؟ شوفوا معايا مثلا هاد ليفينمون نسميوه مثلا هو غنسميو هو obtenir مثلا 3 filles كتكتبوا لي بروف 3 filles اي 4 garçons. دونك بي دو اش كتساوي 3 ديال لي في 3 ديال لي في مناش من 5 ديال لي في. دونك هنا سي دو 3 parmi سمحوا لي سي دو 3 parmi 5 3 الفوق و5 لتحت اي فوا يكون عندي بلوس غندير او يكون عندي او غندير بلوس 4 غارسون 4 ديال لي غارسون مناش من 8. دونك هي سي دو 4 parmi 9. دونك في هذه الحاله راه باقي لا عرفت لي كا هنايا لا عرفت زعما لي كا بوسيبل متفقين. باقي مازال ما عرفت لي كا بوسيبل شنو هما لي كا بوسيبل. راه هي سي دو 7 parmi 13. دونك هي لي نومبر دو كا بوسيبل. دونك لو نومبر دو كا بوسيبل هو سي دو 7 parmi 13. يعني بلا ما يقول لي هو حسبها غير ملي نبغي نحسب لا بروبابيلتي راه غنحتاج انا لو نومبر دو كا بوسيبل متفقين. حيت هزينا 7 من 13 وهاد 7 من 13 5 دراري 5 بنات و8 دراري متفقين. هادشي تحسبوه بالكالكولاتريس. ندوزو دابا ليكزارسيس نيميرو 3. قال لك on tire simultanément 2 cartes de jeu de 52 cartes. Quelle est la probabilité d'obtenir 2 as 2 as. شوفوا معايا الله يجازيكم بخير. عارفين الرامي متفقين في 52 كارت نهزو منه جوج ديال لي كارت سيمولطانيمون ان واحد. كاين لا بروبابيلتي دوبتونير 2 اس. المهم انا ما عرفتش شحال كاينين ديال لي زاس. كاين اللي كيقول كاينين 8 كاين اللي كيقول كاينين 4 اكسيتيرا. المهم انا غنقول لكم كيفاش تحسبوا وانتم شوفوا لا كانوا 4 شنو ديروا لا كانوا 8 شنو ديروا متفقين. دونك اول حاجه انا كنلاحظ عندنا سيمولطانيمون يعني انا غندير لي كومبينيزون. لو كان عندي هنا سكسيسيفمون ولا alternativement ولا ايزوليمون ولا سيباريمون هادشي ديال لي زارونجمون لي بيرميتاسيون غندير لي زارونجمون لي بيرميتاسيون. ديك الساعه غنفرقوا واش غنديروا لي زارونجمون ولا لي بيرميتاسيون صافي. دونك كان عندنا سيمولطانيمون ولا نلقى كونجوانتومون غندير نيشان لي كومبينيزون. دونك اكزرسيس نيميرو 3 قال لك on tire 2 cartes de jeu فيها 52 كارت. دونك quelle est la probabilité. donc انا بروبا نسميو هاد ليفينمون تا هو نسميو نقلبوا على بي دو اول حاجه قلنا نمشيو نقلبوا على لو نومبر دو كا بوسيبل. نمشيو نقلبوا على اوميغا. شنو هي اوميغا؟ جوج ديال لي كارت مناش 52 هذه هي اوميغا. يعني سي دو 2 parmi 52 هي اللي غندير لتحت متفقين. ولكن الفوق هو لو نومبر دو كا فافورال. شنو هو لو نومبر دو كا فافورال؟ يعني غنمشي نشوف شحال عندي انا من اس. سيبوزون كو عندي 4 انا ما عارفش هاد الرامي شحال فيه ديال لي زاس متفقين. غتسولوا نتوما مثلا الا كانوا فيه 4 ديال لي زاس وعافاكم اللي يتفرج في هاد الفيديو يقول لي شحال فيه من اس متفقين. يكومونطي في اليوتيوب باش يعرفوا الناس اللي عارف هاد اللعبه هادي. الا كانوا عندي 4 غندير سي دو 2 parmi 4. كانوا عندي 8 غندير سي دو 2 parmi 8. هذا راه اكزرسيس غتحط في واحد الكونترول فينال ديال سي حمو متفقين. ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. خاصكم تعرفوا التيرسي حتى هو تعرفوه كي داير وتعرفوا هاد اللعبه ديال الكارت وتعرفوا اللوطو وتعرفوا الكوطيفو وتعرفوا كلشي. توقعوا اي حاجه في الامتحان غتحط الله يجازيكم بخير. يعني نتوما خاصكم مثلا انا ما عارفش انا مثلا شحال فيها من اطناب الامتحان راه ما غندير والو متفقين. الجو ديال اللوطو شي واحد ما عارفاش ما غيدير والو. تيرسي ما عارفاش شي واحد ما غيدير والو في الامتحان. يعني خاصكم نتوما ديجا هادشي هاد اللعب يكونوا بحال اللي قلتو كيوريونا القمر وصافي. دونك ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. هنا هي سي دو 2 parmi 4. لو كان عندي 8 ديال لي زاس غندير سي دو 2 parmi 8. ندوزو دابا ليكزارسيس نيميرو 4. شوفوا معايا ليكزارسيس نيميرو 4 شنو قال لك. Dans un jeu de loto, on doit choisir une combinaison de 6 nombres différents parmi 24 nombres différents. Combien de combinaisons peut-on former si
Premièrement, l'ordre n'est pas important. Question numéro 2, l'ordre est important. هاد القضيه ديال l'ordre n'est pas important ou l'ordre important هي باش كتفرق واش غدير لي كومبينيزون ولا غدير لي زارونجمون لي بيرميتاسيون. ملي كيكون عندي l'ordre ما مهمش n'est pas important كندير لي كومبينيزون. ملي كيكون عندي مهم سواء كندير لي زارونجمون ولا لي بيرميتاسيون. هادشي تنشوفوه. صافي. دونك كيسيون نيميرو 2 راه ما غنجاوبش عليها، غنجاوبو على كيسيون نيميرو 1. Donc combien de combinaisons peut-on former si l'ordre n'est pas important? Donc شنو درنا حنايا؟ Dans un jeu de loto, on doit choisir une combinaison de 6 nombres. خدينا واحد السي ديال لي نومبر مناش parmi 24 nombres différents. صافي. في هاد الحالة زينا 6 من 24. Donc combien de combinaisons peut-on former؟ هنا ما قال لي يحسب لا probabilité لا والو. يعني غنجي هي سي de 6 parmi 4. صافي. سي de 6 parmi 24. هنايا اللي كان لوردغ مهم اش غادي ندير في هذه الحاله؟ عندنا السي عندنا 24 كنلاحظوا باللي السي صغر من 24. في هذه الحاله غنديروا لي زارونجمون غنديروا ا وغنديروا السي parmi 24 وهنا ما كايناش الريبيتيسيون. في هذه الحاله غنشوف واش عندي الريبيتيسيون